جماعة مشان حفلة السعودية كتير ناس بتسألني ليش ما جيت. هلا الصراحة ظروف الفيزا هي اللي ما ساعدتني على القدوم إلى السعودية. كان فترة الحج ما في فيز عمرة، وبالنسبة لفيزا الزيارة التجارية هي للأسف متوقفة يمكن كثير ناس ما بيعرفوا المعلومة، ولكن هي فعلا متوقفة للجنسية السورية تجارية للسعودية. فحاولنا فيها كثير والله لكنها رفضت، فهذا كان السبب في عدم مجيئي للسعودية. يعني كنت كثير متمني انه اكون معاكم احلى جمهور، وسامحونا.